شلون تحلل محتواك وتحسن أدائك باستخدام الذكاء الاصطناعي إني تكتيونو، وهاي تكنولوجيا بدون تعقيد. عندك محتوى تنشره بس ما تعرف ليش مرات يضرب ومرات لا. خلي الذكاء الاصطناعي يساعدك تفهم الأرقام وتتخذ قرارات أذكى. أول أداة متريكول أو سوشيال بليد آي، تعطيك تحليلات تفصيلية لأداء كل منشور، أفضل وقت للنشر ونوع المحتوى اللي يجيب تفاعل. ثاني أداة تشات جي بي تي مع إضافات تحليلية، تقدر ترفع لها بيانات وهي تولد لك ملخصات، توصيات، وحتى خطة تعديل. ثالث أداة فيدا اي كيو أو تيوب بادي لليوتيوب، تقارن بينك وبين المنافسين وتقترح تحسينات للعنوان، الكلمات المفتاحية، والصورة المصغرة. المحتوى اليوم ما يكفي يكون حلو، لازم يكون مدروس، ومع AI التحليل ما يحتاج وقت ولا خبرة. إني تكتيونو، ودا أعلمك شلون تستخدم البيانات والذكاء لصالح محتواك.